والله سيد، اليوم منورنا السيد. من ينفتح بث عادي، تخليها طبيعيه. شنو سيد، تخاف من عندها؟ ها؟ لا، قلبك. ليش سيد؟ شلون سالفة هاي؟ ها؟ اذا صعد قولي. شنو؟ ها؟ شبهه؟ يقول لها مشابه. ترى غير شغلها. ها؟ شنو، فاتح بث؟ سيد فاتح بث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم منورنا السيد الغالي، الصديق العزيز، صديق العمر يعني. طبعا للامانه، سالم دعبول هو انا علاقته قبل الشهره، قبل الطشه، من ايام المدرسه، والحمد لله والشكر العلاقة اتكللت بالنجاح والحب لليوم. الحمد هو لله. صار تاجر وانا رجعت للصفر، تمام؟ يعني خابصين الدنيا بيوزر سيف وفاكهة الاطرج، مو الاطرج؟ الاترج. إيه. الاطرج، واحنا صافنين واطرج طلع لا نلقى كيلوين بالفربع، صدق اليوم مال كاكا. سيدنا اليوم نورتنا. نورتنا سيد. وشرفتنا. يلا. يعني الوقت ويا السيد ساعتين، ثلاثة، أربعة، ما تحسين. دقيقتين. دقيقتين. طبعا. ساعة بدقيقة. احنا ببيت سالم دعبول، انا وياسر. الحبيب سيدنا شرفتنا اليوم والله. وما قصر اليوم سالم بعد هو لا. هو معزل وما حد يزاوده على العزوبيه. شلون هالدولمة؟ ها؟ الدولمة شلون؟ طيب. والله يعني للامانة سوانا سفريه. قرب شوي، قرب. يعني معاوية ما ماكل، طبعا معاوية هيك الصحن مالته، الله انه يد احنا اربعة ما مبين هالقد ماخذين. اي. اي. زين، انا خل احكي لك فد موضوع ما حكيته لك. اي. هاي الصينية الدولمه اللي سويتها ام العراوي. احنا نسوي فيديوهات، الناس تنتظر، العوائل، ننزل فيديوهات تعلوم للعوائل برمضان، يعني يوم ننزل الدولمه، يوم ننزل الباچه، يوم ننزل التمنتاچينه. فانا سويت، قلت السيد علي حيجيني، انا اسوي الدولمه اضرب عصفورين بحجر، هم اسوي تفاصيل للفيديو انه طريقه الدولمه شلون نشتغلها، وهم حيجي سيد علي ياكلها. فهي صارت تعلوم، حتنزل احد الفيديوهات برمضان. ياسر، ثق بذات الله، انا ما مو قوي بالدولمه. إي. بس شفتك أنا. اليوم فد شيء، يعني ما ادري، يمكن دهن حر. لا والله مو دهن حر، لي مال غنم ولحم مال غنم. سيد والنفسية. اقول لك هي غير عادة الدولمه تنوكل. اي. انا خليهم يدوروا ابلع بلع، اي شلون؟ ألف عافية. شلون هاي الحية؟ ألف سالم عافية. دعبول يقلد نبي الله موسى، قال يا ولد حياي هسه يشتغلون. المتابعين والاخوة والخوات خلي ينتظرون برمضان، عندنا فيديوهات رهيبة رهيبه، يعني فعلا ياسر فيديوهات هاي السنة ان شاء الله. فشي يعني يستفادون من عند العوائل. اكيد. ومن ضمنهن الدولمه اليوم اللي نزلت السيد علي، هاي واحدة من عندهم. يابا، ان شاء الله انتظرونا، مطعم سالم دعبول خصصنا فد وجبة خاصة لعوائل الشهداء والايتام، ونسال الله التوفيق له والله يزيده والله يرزقه، وبالاضافة الى ذلك ان شاء الله عندنا امسيات جميلة. بس اقطع كلامك بخير سيد. وللأمانة سيد، أمسيات ترى رمضانية، بس خلينا امسيات نحدد. رمضانيه، وترى انا مو اعلان، للامانة ترى هو صديق العمر. لا يا ابو والتوفيق لك. سيد، بس اكو شغله، الناس تعرف انت دائما يعني تربطنا علاقة ودائما ستورياتنا سوا انا وياك، فالناس دائما تيجي للمطعم حبها الك تسالني عليك، تقول السيد شو وقت يجي مثلا، نريد نشوفه نسلم عليه. نقدر نحدد وقت انت الموجود به مطعم سالم دعبول يجون يسلمون عليك؟ لا، احنا عادة تعرف انت اجواء رمضانيه، وان شاء الله بعد 7 لحد 12 بالليل احنا متواجدين. ايش وقت هاي؟ في رمضان أجواء. لا، احنا نقول باكر، خلينا نقول. يابا، من باكر. اي، من باكر. احنا بعد العشاء متواجدين. يعني انت من باكر من 7 تكون موجود من يمنا؟ 7 موجودين لحد 12 بالليل. سيد. لا، سيد، اكو عدد من المتابعين تشمئز يعني نفسهم من موضوع الحياة، فنريد يعني من خلال معلوماتك. طبعا اكو جانب جدا مهم، حتى بعجائب الملكوت مرات اكو عندنا امور عرفية بس هي ما انزل الله بها من سلطان. لذلك السيد الصدر رحمه الله عليه يقول العرف امات السنة، اكو امور اعتاد عليها المجتمع ما خلت قيمة للدين الاسلامي. امور عرفية، والله هذا غراب، حكى الغراب، وهذا ما ادري شنو، هاي حيه، الحية مسمومة، مرات تلقى انسان مسموم. مرات احنا مو نقول اهلنا يقولون بالفطرة اللهم يكفينا شر بني ادم، فعلا. والله. لذلك تجد الانسان هو يأذي. احسنت احسنت. بالعكس، هاي انا لما. طبعا اجي البيت سالم كذا للمطعم، شفت الحية فد انيقه وحنينه ومسكينه اكثر. ترى مرات الانسان هو اللي بسم، مو الحية اللي بسم، صدقني. والله سيد، احنا رغم يعني اني تعرف ابو مطعم يجي بالمطعم من القاضي الى ابسط انسان، واحنا كنا بسطاء. ثق بالله اكو ناس على قولتك حشا الزينين الذب سم، والحيه هاي ما تذب سم. هاي الحية اصلها خلي يعني يعلم الناس انه هاي الحية البورميه بامريكا يربوها مثل طيور الحب، وما مشلع سنونها. لا، اذا مشلع سنونها شلون تاكل؟ يعني هسه يقبال ما مشلع سنونها. لا والله، بس هي ما زينة سيد. يعني هي اللي قادر رحمه للنبي. لا. هاي شلون شغله؟ سيد، بس خل افهمك. يقول له ما مشلع سنونها. بس خل افهمك. هاي ما مشلع سنونها، هاي من تاكل الارنب سيد، سبحان الله، شوف هذا الحلق الصغير يصير هالكبره، تبلعه بلعه واحدة. بس هي تعرف الحيوان اجلكم الله عن البشر، فهي سمني ويا البشر يعني عادي، شوف هسه طبيعي كلش تلعب ويا الاطفال. بس اذا تشتم هسه ارنب او دجاجه او كذا، لا، تشوفها غير شيء، تفترسه وتخنقه وتاذيه. اي، بس هي كلش يعني تحب الناس. لا، رحمه للنبي دين المغرب، رحمه للنبي. سيدنا، انت اخونا والله. انت الاشرس من هاي. والله يا ال دعبو. يعني انت تخاف من عندها سيد؟ ها؟ تخاف من عندها؟ يا ابوي والحسين دارت علي يا معود، لا عليك النبي، لا عليك النبي، لا. هاي شلون سوى؟ معود الشمتون بيه العالم يصيرون شاور نبي بروح النبي وقرا. هي بعد تجيك واحد. لا لا، الله عليك. هي تجيك واحد. لا، رحمه للنبي، هاي شلون شغله؟ لا، صار لك ساعة وتقول البشر يبسم والحياة ما تبسم. هسه احنا نختم البث، نحب بس نوصل للناس المحبين كمان انه السيد متواجد بالمطعم دائما من 7 ل 11. والله هواي يسألون عليك وهواي يحبوك. والله المطعم مطعمنا. الله يسلمك. احنا بدينا انا وياك من ايام الطفوله. اي والله، اي والله، ومحبه الناس نعمه. اي والله، من اجي انا والقى الناس مرتاحة يا ياسر ولا سالم، يعني انا شنو اللي رايد؟ الناس تفرح، رايد الناس تبتسم. ما اريد ساعد قوي، ما اريد جرحك نسر، ممنوع يبكي طفل، قلب الوطن ينكسر. الله الله. هاي اجواء رمضان. سيد، اكو مساء عندك ابيات عن الشخص اللي قاعد بالاجار واللي يدعون عليه يقولوا له خليه ينهجم بيتك او كذا، فاذني احب اسمعها مرة ثانيه. اي، هي والله تقول لان ما عندي صوره وياك بالبيت، لا واحد جومت المكان اللي قعدنا. اي، يقول انهجم بيتك، يقول له بيت ابوك. احنا عندنا بيوت خاطر تنهجم؟ الله. نتمنى نعول من الدولة الجديدة ان لا لا، ما تحل عقده السكن. بالعراق. على سالم يحل عقده، انسان عادي. نتمنى من سالم دعبول يحل عقده الحي ويبعدها عنا. هسه الحية صايرة على رجلي، جلدي كله قزبه. ويلي. حبيبي السيد، والله نورتنا. اي والله، سعيد انا بشوفتك اليوم. احنا اسعد والله. يعني هسه احنا دنيا المغرب، احنا من الظهر قاعدين، والله الوقت ما حسينا بالوقت. اي والله، انتم اخوتي. الله يسلمك. انت ما تقصر، انت طيب. الله يحفظك سيدنا، فدوى عمرك، اعطيني بوسه سيدنا. لا لا لا. بس بوسه. لا لا. حبيبي، الله يسلمك. مو بوسه، هاي طلقه. تحياتي للمتابعين الاخوة الاعزاء، انتظرونا برمضان فيديوهات ان شاء الله تخدم العوائل، وبلشنا من البارحة نصور. والفيديو الثاني اللي هو حنزله هي الدولمه اللي يوم السيد ضاقه، وان شاء الله عجبتك. اهم شيء الدولمه للعائلة العراقية. ان شاء الله، لا، ان شاء الله كل الاكلات هي ان شاء الله تعجبك. حياتي. طبعا ترى ما تجي. لا لا، موجود. عندنا تصوير وعقب عندنا تصوير. ان شاء الله، ان شاء الله متواصلين معاكم. الله يسلمك. الله لا يحرمنا منكم. حبيبي سيد، تحياتنا.